عندنا هنايا بسطيله بالدجاج والقمرون. بالنسبة للمقادير اللي كنحتاجو، عندنا هنايا 2 كيلو ديال الدجاج، كنحتاجو هنايا السدرة. انا هنايا عملت 1.5 كيلو ديال السدرة وعملت نص كيلو ديال الفخيطات. عندي هنايا نص كيلو ديال الكامبه مقشره، 300 غرام ديال الكامبه مقشره، 200 غرام ديال fromage fumé. عندي هنايا 200 غرام ديال فروماج حمر، 200 غرام ديال الشعرية شينوا. دائما الشعرية شينوا كنفزكوها في الماء بارد من قبل، من بعد كندوزوها بشوية ديال زيت العود. عندي هنايا 200 غرام ديال بودو مشحر حتى هو، واحد الفلفله اولا 100 غرام ديال الفلفله، 100 غرام ديال البصله، تقريبا هنا واحد 5 معالق ديال المعدنوس اولا 4، العصير ديال الحامض، الملحة، الابزار. عندي هنايا الهريسه، كتبقى دائما الهريسه على حسب الذوق، راس ديال الثومه محكوك، الزيت البلدية. وبالنسبة للعطريه هنايا عندي العطريه مدخنه، العطريه ديال القمرون، والتحميره هي التحميره العادية اولا التحميره fumée اللي توفرت لنا. وعندنا نص كيلو ديال الورقة، وعندنا الكامبه والجبن للتزيين. هنا عندنا واحد المعلقة ديال الكبار اولا واحد المعلقة ديال ال cornichon محكوك، واحد 2 معالق ديال صلصه المحار الا توفرت، ما توفرتش كنقدروا نستغناو عليها. هنا اول حاجة كنبداو بالشرموله ديالنا. كنعملوا الثومه، الهريسه، كنعملوا العصير ديال الحامض، كنعملوا cornichon، الملحة. دائما الملحة ما كنملحوش بزاف لان علاش عندنا العطريه مالحة. كنعملوا التحميره، العطريه ديال الكامبا، العطريه fumée، الزيت البلدية، معدنوس، كنخلطوا كلشي. هنايا كنشرملو الدجاج ديالنا، يا كنعملوها في papier cuisson وكندخلوها للفران، اولا كنعملوها في واحد الطنجره في كوكوط وكنقصولو، كنخليوه بلا ما، كنقصولو على عافية مهيله وكنخليوه يطيب. ما تصورش الحاشية. هنا كنعملو الدجاج ديالنا في واحد الكوكوط، كنقصو عليه على عافية مهيله بحال الشمعة وكنعملوها يطيب. كنغلقو كوكوط وكنعملوها طيب، اولا كنعملوها في papier cuisson وكنعملوها في الفران. الا عملناها فوق البوطه كنقصو، كنأكد عليها بحال الشمعة. ما تعملوش العافية وتقول لي جبرت الدجاج محروق الشيف، لا، نقص البوطه ديالي وخليها طيب. انا دابا كنجيبو الكامبه ديالنا وكنعملو لها شرموله. كنضيفوا عليها البصله، البصله اللي عندنا مقطعه رقيقه بحال اللي كتشوفوا مشحره. كنضيفوا البودو، البودو حتى هو عندنا مقطع رقيق ومشحر. الفلفله، الفلفله عندنا مشوية، فروماج حمر، صافي. وكنخلطوا كلشي وكنشحروا شعرية وكنضيفوها حتى هي معاهم. هنايا بالنسبة للحشوه ديالنا هي هذه اللي عندنا فيها كامبا و poivron وبصل، وعندنا بطبيعة الحال الجبن، الشعرية شينوا اللي شحرنا من قبل هي هذه. بالنسبة للدجاج ها هو الدجاج من بعد ما كيطيب غادي نفتتوه. وعندنا هنايا دوائر ديال الجبن ديال ال fumé ديالنا. قولي كنفتتو الدجاج ديالنا. كنخلطو الدجاج ديالنا اللي طابنا كما قلت لكم، تقدروا طيبوه في الفران. ما كايناش ياك. نقدروا نطيبوها في الفرن كيما نقدروا نطيبوها في الكوكوط، ولكن بلا ما يعني نقصوا العافية مهيله ونطيبوه. نكملوا على اليمين، وملي كنجيو نطويو كنطويو بالعكس. هكذا كتجينا الطاويه ديال البسطيله كتجينا مقدده ومتوله، ما كتجيناش فيها الكراكب من داخل. البسطيله من بعد كنجيبوا القطع ديالنا ديال الجبن فيمي. دائما يدنا في الزيت، وكنبداو دائما من الاخرى، يعني هذه هي اخر وحده، فانا منا غادي نبدا، ما غنبداش من الاولى، لا غنبدا من الاخرى. غترجع لنا هنايا، قربتيناها فينا في الكرسي ديالك. كنبداو هنا عندنا الطبقة ديال الحشوه، واخر طبقه عملنا فيها الجبن فيمي. هنا ملي كنجي دائما نطوي شنو كنعمل، ما كنزيرش وما كنبخفش، باش ملي كنجي نقلبها كطيب لي مزيانه. هيدا دائما ها دائما ها حنا ماشيين حتى كنطويوها كاملة. دابا هنايا شنو كنعملو، كنجيبو الزيت كنخويوها، كنطلقو، كنجيبو الورقة ديالنا. هنا الا كانت عندنا الورقة ديال البخار نقدر نعمل 3 ديال الورقات، انا بهم كنغلف. هذه الورقة جاتني شوية ما نعملش 3 صراحة بالله، نحاول نغطيها غير بوحده. غنجيبو بيضة مطربه باش نلصقوا بها الجوانب، وزيد لي هنايا الزيت مريم الله يفتح عليك. حاولوا اننا ما كنعملوها، ما ناديوش اللاطه ديالنا صافي، وكنبداو نطويو بحال هكذا. كنعمل يدي هنايا في هذه الحاشية، انا ماشية يدي دائما في الزيت بيضات. صافي هكذا. دابا شنو غادي نعمل، كنقرصها، ما نخافش البسطيله ديالي ملي كنكون كنقرصها. علاش؟ لان هي ملي عدلتها وهي مرخوفه، ولكن الا كنت جبدت الورقة الساعة اللي غنضرب عليها غتشوفها طرطقت لك. صافي هنايا غادي نصيفطوها للفران حتى كطيب، عاد نكملوا la finition ديالها. بالنسبة للبسطيله ديالنا من بعد ما طابت، كنعملوا واحد les cercles هنا في الوسط، وكندوروا الجوانب كندوروهم كاملين بالجبن. صافي هنايا بالنسبة لل gambas grillées كندوزوها في الزيت، شوية ديال الثومه، شوية ديال الملحة، شوية ديال العطريه ديال القمرون حتى كنشحروها. من بعد كندوزوها هيدا بحال هكذا. هنايا في الوسط كنعملوا واحد المحاره كنعملوا فيها شوية ديال الكيتشوب والفروماج.